Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله غنخدموا واحد ليكزارسيس ديال statistiques. كيف ما كتلاحظوا dernièrement خدمنا un caractère qualitatif وخدمنا الكونتيتاتيف ديسكري. اليوم ان شاء الله غنخدموا un caractère quantitatif continu. دونك على بركة الله غنبداو نقراو لي دوني ديال ليكزارسيس ديالنا. دونك عندنا une entreprise compte commercialiser son nouveau produit. Elle procède à une étude du marché portant sur un échantillon de 100 clients potentiels sur le prix maximum accepté pour l'achat de ce produit. Donc, il a bien analysé هادشي. غنقولوا بأن entre 0 et 2 dirhams 10 personnes باغيين واحد le prix ديال داك le produit بين 0 و 2 dirhams. 30 personnes باغيين بين 2 و 4 dirhams و 20% باغيين بين 4 و 6 dirhams etc. دونك اول حاجه غيطلبوا منا نشوفوا لا ناتور ديال هاد لو كاركتير ديالنا. دونك لا ناتور ديال الكاركتير ديالنا سي ان كاركتير كونتيتاتيف continu. علاش continu؟ باسكو عندنا الانترفال مجال بين 0 و 2. دونك ملي كيكون عندنا الانترفال كنديرو continu. مانتانو غندوزو نحسبو المود والميديان ولا موين ديالنا ونديرو الدياغرام. دونك لا ناتور قلنا هنايا كونتيتاتيف فوالا. دونك دابا غندوزو لا موين ديالنا هي سيغما ان اي سي اي سور سيغما ان اي. دونك خصني هنايا نعمر سي اي ونعمر ان اي. سي اي دونك بالنسبه للسي اي هو لومبليتود. عندنا لومبليتود كيساوي لنا ا بلس بي سور 2. A plus B ça veut dire 0 plus 2 sur 2 c'est-à-dire ça veut dire 1. Donc ça est égal à 1. Donc غنجيو غنحطو هنايا هنا 1 هنا 3 هنا 5 هنا 7 وهنا 9. فوالا. دونك دابا ان اي سي اي دونك ان اي فوا سي اي دونك تعطينا 10 90 100 105 et 225. خصنا نحسبو التوتال بيان سور تعطينا 530. دونك دابا غادي ندوزو للتطبيق عددي. هنا تعطينا 530 سور 100 اللي هي ان. دونك تعطينا 5,3 درهم. دونك هذا هو لو بري موين accepté par 100 clients. هو هذا 5,3 درهم. دابا غادي ندوزو لو مود ديالنا. دونك لو مود ديالنا عندنا لا ميثود ديال الكالكول ديالو اللي هي هادي. دونك منين كتحط لا ميثود ديالك اول حاجه كدير كتمشي لو طابلو ديالك وكتمشي لان اي وكتشوف فين هي اكبر افكتيف. دونك ان اي هو هذا اكبر افكتيف هو هذا. دونك منين اكبر واحد هو هذا كتهبط لهذا اللي هنايا الانترفال 4 6. دونك ال 1 عندنا تكون هي 4 ال 2 هي 6 ال 1 4 ال 2 6. دي 1 هي 30 ناقص 20 و دي 2 هي 30 ناقص 10. دونك دي 1 30 ناقص 10 وتعطينا 20. دي 2 هي 30 ناقص 20 وتعطينا 10. وغندير لابليكاسيون نيميريك ديالنا. ال 1 عندنا هي 4 بلس ال 2 موان ال 1 6 ناقص 4 فوا دي 1 هي 20 و دي 2 هي 20 بلس 10. فوالا. دونك ابخي غنحسبو لو مود ديالنا غيعطينا 5,33 درهم. فوالا. دونك هادي هي لا ميثود باش كنلقاو.
دونك هذا هو لو مود ديالنا كنلقاوه على هاد الطريقه. دابا غادي ندوزو باش غنحسبو الميديان. دونك ملي كنبغيو نحسبو الميديان خصنا اول حاجه نحسبو الان اي كومولي كرواسون. دونك نجيو لهنا نحسبو الان اي كومولي كرواسون ديالنا. عندنا 10 بلس 30 40 بلس 20 60 بلس 75 100. فوالا. دابا غندوزو للميديان. الميديان ملي كنبغيو نلقاوه خصنا لو غون ديالنا هو ان سور 2 اللي هي 100 على 2 اللي هي 50. كنشوفو 50 فين جات، 50 جات هنا. دونك الانترفال اللي غناخدو هو 4 6. دونك لا ميثود ديال الميديان هي هادي. كنديرو لو غون سور 2 اللي هي 100 هي ان. لو غون هي ان سور 2 اللي هي 100 على 2 اللي هي 50. مثلا كان عندنا عدد فردي كنزيدو له واحد. مثلا عندنا 99 هو الان، كنديرو 99 زائد واحد باش كتعطينا عدد زوجي وكنقسمو على 2. دونك 50. دونك القاعده ديالنا هي لا ميديان موان نخدمو une méthode qui s'appelle l'interpolation linéaire. Donc la médiane moins 4 6 moins 4. Voilà. Après غادي نديرو 50 moins 40 60 moins 40. 50 moins 40 60 moins 40. Voilà. Après غنديرو الانتربولاسيون لينيير. هنا غنشدو هذا وغنقسمو على هذا. دونك 10 مقسومه على 20 اللي هي 0.5. 0.5 ضربتيها بجوج غتعطيك 1. دونك 1 بلس 4 غتعطيك 5. دونك الميديان سي 5 درهم. دونك هذا هو لو ريزولطا فينال ديالنا. فوالا. دونك كيف قلت لكم ديك المره، الا لاحظتوا هنايا الميديان عندنا 5، لا موين عندنا 5 3 والمود عندنا 5 33. دونك الا لاحظتوا هنايا كلشي قريب من 5. دونك باش كتاكد ان لو ريزولطا ديالك صحيح هو هذا. خص يكون العدد يكون قراب لبعضياته. مثلا 2 3.3 2.5. هنا فاش كتعرف ان لو ريزولطا ديالك صحيح. ابري غادي ندوزو نصاوبو الجرافيك ديالنا. دونك الجرافيك ديالنا الا بغينا نصاوبوه انا رسمته هنايا. دونك مشيت بجوج هنا وهنا مشيت ب10 ب5. كيف ما كتلاحظوا هنا ديما الاكس اي وهنا ان اي. دونك غادي نبداو على بركه الله. بين 0 و 2 عندنا 10. دونك بين 0 و 2 هنايا عندنا 10. فوالا. عندنا بين 2 و 4 عندنا 30. بين 2 و 4 عندنا 30. فين هي 30 هي الفوقانيه كاع. وبين 4 و 6 عندنا 20. دونك بين 4 و 6 عندنا 20. فوالا. وبين 6 و 8 عندنا 15. دونك بين 6 و 8 عندنا 15. وبين 8 و 10 عندنا 25. بين 8 و 10 عندنا 25. فوالا. دونك فوالا. دونك هذا كيتسمى ان هيستوغرام. دونك هذا كيتسمى ان هيستوغرام. ملي تيكون عندنا لو كاركتير كونتيتاتيف كونتينيو كنديرو هذا اللي كنسميوه حنا ان هيستوغرام. فوالا. دونك هذا هو الجرافيك ديالنا. دونك في هذا ليكزيرسيس هذا خدمنا لو جرافيك، خدمنا لا موين، المود والميديان، شفنا لا ناتور. دونك هادو هما هادي لا ميثود اللي كنخدمو بها. دونك الحاجه الوحيده اللي نبغي ننصحكم بها هو ان لي زيكزيرسيس كاملين تيكونوا على هذا الشكل. دونك لو بلوز امبورطون هو انكم يكونوا عندكم لي ميثود لي زوتي دو طرافاي اللي هما هادو، يعني القواعد يكونوا عندكم وتعرفوا تابليكيوهم. بالنسبه للمود بزاف الناس كيخلطوا في هذه الحاله، ديما بقاو تحطوا بحال هكا، حط القاعده وبدا ديتيرميني، حيد لي ال L1 بوحدو ال L2 بوحدو دي 1 ودي 2 وباش كتعرفوا داكشي واش عندكم صحيح ولا لا. في لو ريزولطا ديالكم ديما كنقولها ونعاودها، لو ريزولطا خصو يكون قريب لبعضياتو. بارفوا تيكونوا ايغو، كتكون المود كتساوي الميديان كتساوي لا موين، بارفوا تيكون داك الفيرغول بيناتهم. الا كان هذا هو لا ديفيرونس داكشي صحيح. كان لا ديفيرونس كبيره
عرفوا داكشي راه غلطتوا في شي حاجه. دونك كنتمنى يكون عجبكم الفيديو وما تبخلوش عليا بجيم وبابوني. وإلا بغيتو شي تساؤل عندكم ولا شي حاجه جو سوي لا بور فوز ايدي. ولا بلا عندكم شي مشكل في شي موديل ولا شي حاجه جو سوي لا. دونك كنتسنى لي كومونتير ديالكم وكنشكركم على التتبع ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر بحول الله. تبارك الله عليكم.